السلام عليكم خوتنا من الحداده الحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد انا نحط لكم. دخل هذا ال tapis في ال solde خوتنا، واعر واعر الله يبارك ما شاء الله. هذا شحال فيه من متر حسين؟ 3 متر. شحال درنا له 3 متر؟ 3 متر 100,000 خوتنا في ال trois D، حاجة هبال هبال الله يبارك. 3 متر 100,000، 3 متر 100,000 خاوتنا، 35 المتر باطل باطل يا مواطن، 35,000 للمتر خاوتنا. كاين 4 متر، 4 سما شحال؟ 140 خوتنا، 4 متر 140 وال 3 متر 100,000. ورحلوس خوتنا، بارطاجيو لنا ال live بارك الله فيكم خوتنا، بارطاجيو لنا ال live باش يلحق المشتريات تاعنا، ربي يجازيكم خير ان شاء الله. فيه les couleurs و les modèles خوتنا، les couleurs و les modèles خوتنا. الله يبارك ما شاء الله. قلنا 100,000 3 متر tapis couloir، 3 متر 100,000، 4 متر 140,000. مرحبا بكم، وكاين بزاف جديد خاوتنا، بارطاجيو لنا ال live هذا ال maximum خاوتنا. غدوه الجمعة، جمعه مباركة، مور الصلاة رانا فاتحين باذن الرحمن. هذا كبير 2 متر sur 3، شحال درنا له حسين؟ 180. 180 ورحي خاوتنا، 180 خاوتنا، 180. هاي الله يبارك ما شاء الله. هذا جديدة خاوتنا، حاجة الله يبارك ما شاء الله. زوج مترات على 3 180، 180,000. زوج مترات خاوتنا تاع الصانو في الكبير 180. مرحبا بكم خوتنا، ناس بليده، ناس Alger، ناس تيبازا، تيزي وزو، خوتنا في بومرداس، مرحبا بكم من الحداده لحداده. رانا متواجدين في البليده، ولادي عيش، حي جواجله، داخل marché نور خوتنا، داخل marché نور. tapis 2 sur 3 قلنا 180 حسين. فيها الالوان و les modèles خوتنا، من الالوان و les modèles. ها toujours خوتنا لي partager بزاف نعطولو cadeau من عندنا خوتنا. ها لي partager بزاف عنده cadeau باذن الرحمن. هام les couleurs يا ودي الله يبارك شبوعي، les couleurs شبوعي خوتنا، les couleurs ما شاء الله. زيد عندنا هذه شورى ويش؟ ايه عندنا هذه الشورى في البروكار، واعرة هذه خوتنا، هذه واعرة الله يبارك ما شاء الله. راهي 350 خوتنا، 350 mille معمره وكلش خوتنا. المخدة فيها 90 على 60 في الكبير. المطرح الله يبارك شو الطول تاعو شحال شباب، تجي على 40 فوق ال canapé كيما تحبوا خوتنا. هذه في البروكار واعرة خوتنا الله يبارك. مرحبا بكم. والالوان اللي بقاو لنا هاهي ال bleu، ال noir، ال grenat وال rose وال vert. ال vert ثانيك ماشي سهلة خوتنا. مرحبا بكم. عندنا هذا تاع 280، عندنا ال tapis هذا يا خوتنا، هذا صغير 280، هذا صغير خوتنا، جلد من تحت خوتنا يدير 280. هذا جلد من تحت يدير 280. ها التوصيل خوتنا 58 ولاية. الالوان كاين خوتنا في الصغير. ها كاين هذا البوردو، كاين هذا ال noir، كاين هذا ال gris، المهم الالوان كاين. زيد حسين واش عندنا جديد؟ عندنا جديد بزاف خاوتنا، بارطاجيو لنا ال live، ربي يحفظكم ان شاء الله. عندنا سربيتا la greffe كاين خوتنا اللي nappes الصغار هذو اللي حوسهم كاينين، باقي كمية ما شاء الله الله يبارك. 25,000 تاع 40,000 chemin de table راهي كاينه باذن الله. مرحبا بكم. اخوتنا هذه السربيته، عندنا السربيته هذه في الصغير خوتنا، intime هذه حسين تاع الوجه pour visage. عندنا هذه السربيته pour visage خوتنا simple، شحال درنا لها؟ 53 خوتنا، 6 ب 100، طيح 18,000 الحبة. هاي 6 حبات 100,000. مرحبا بكم خوتنا. فيها الالوان ثاني. زيد عندنا فينا هذه وشوف الكرتونه يوسف هذه هذه توصيل قلنا 58 ولاية. خلاها فما. عندنا السربيته هذه كبيرة مع صغيرة حسين. عندنا هذه سربيته كبيرة مع الصغيرة، شحال درنا لها؟ 225. حاجة الله يبارك ما شاء الله في الهبوب وفي الشبوب خاوتنا، حاجة la haute qualité 225، حاجة الله يبارك لوكس خاوتنا. ارواحوا للمحل خاوتنا. وشوفوا البضاعه، بضاعة ما شاء الله والسومات imbattables خاوتنا، السومه ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. هاي عندنا sortie de bain تاع رجال خاوتنا في الكبير، la taille تاعو هذه لباس يا حسين، هذا لباس و la qualité واعرة ثانيك ما شاء الله. tissu خشين، شحال درنا له حسين؟ 480. 480، qualité ما شاء الله، la haute qualité. ها هي شحال درنا له؟ 480، 4800. فيه deux pièces خاوتنا بالقلمونه تاعو ما شاء الله. هاو اللون ثاني، مازالوا الالوان ثاني خاوتنا، مازالوا الالوان خوتنا. ال rideau هذا لا لا قوه، ها ال rideau تاع لولا هذايا ما شاء الله، الله يبارك. ها شو الله يبارك، فيه زوج bandes و les couleurs تاعو كاع في ال clair خاوتنا. ايه 280 في العرض خاوتنا. ها كاينه على الباج، شوف ال motif تاعو شحال شباب، وفيه design هنا خاوتنا، فيه design هنايا ثاني. ارواحوا للمحل، رانا في البليده ولادي يعيش حي الجواجله داخل marché nord خاوتنا. هذا motif هايل ثاني حسين، جاي à carreaux هايل. شحال درنا له حسين؟ 220 الف خاوتنا. هذا الاولى. عندنا هذا الموديل في ال chargé، الله يبارك ما شاء الله، خير كبير خاوتنا. هذا design جديد حسين، هذا design جديد. شحال درنا له؟ 260، 260 في الواعر. هذا les designs تاعو كاينين خاوتنا. ايه كاين ال gris، ال beige كاين، وال rose كذلك كاين خوتنا. راكو 600، الله يبارك ما شاء الله. زيدوا بارطاجيو ال live باش يلحقوا كاع les clients تاوعنا. ها هذا الاولى حسين منايا. ايه هذا فيه les couleurs ال beige وال rose وال gris، ال beige وال rose وال gris. مرحبا بكم خاوتنا، رانا متواجدين بليده ولادي عيش حي جواجله داخل marché nord خاوتنا. خاوتنا دخلت كوفيرطا deux places 150 في ال solde خاوتنا هذه، والالوان كاين هايلة هذه حسينه. الله يبارك ما شاء الله. ها 150 ورحي، 150 ورحي. ها هذيك الله يبارك ما شاء الله، 150 ورحي اللوز شابه الله يبارك. ها هي هذا design ثاني شباب، 150 ورحي هذه في ال deux places خاوتنا. مرحبا بكم. ها هي ثانيك هذيك يوسف شابه، هذيك يوسف. ها 150 هايلة هايلة top خاوتنا. هذه la nouvelle gamme. شو هذيك شحال شابه في ال gris تاع الشهده تاع النحل. زيد دخلتنا كوفيرطه تاع ال bébé رويشه. عندنا كوفيرطه bébé في الواعر خاوتنا، هذه شابه الله يبارك. هذه تاع حساسية خاوتنا، شابه شابه الله يبارك، حنينه ما شاء الله. هذه ما طلق الشعر ما والو، هايلة ب l'emballage تاعها حسين. شحال درنا لها؟ 80 خاوتنا، 80 ب l'emballage. هاي الزا هاي ما شاء الله الله يبارك، 80 ورحي. هاي تاع الببون الله يبارك ما شاء الله، ولاد وبنات، ولاد وبنات. هاي تاع الببون كذلك. مرحبا بكم خاوتنا. هاي ايه الباندا، هي هاي الباندا ثانيك. هاي ميكي ماوس هايلة الله يبارك. les couleurs كاين خاوتنا، les couleurs شبوعي. هذو من بعد نزيدو نطلعوهم نتصاورهم مع حسين. ايه هاي القفه تاعها ب l'emballage، تروح cadeau كاش زيادة كاش كفاية كاش منايا. مرحبا بكم، رانا متواجدين في البليده ولادي عيش حي جواجله داخل marché nord، داخل marché nord خوتنا. دخلوا هذو المخايط مطرحين في الواعر خوتنا، زوج 50، زوج ب50 خوتنا. حاجة شابه الله يبارك. Les motifs يتبدلوا. شو ال design تاعو شحال شباب. ها وال design ثاني كذلك. ها ها هو ال motif ثاني ما شاء الله الله يبارك. هاي ال à carreaux هذه في ال tissu خوتنا في القماش. زوج شحال درنا لهم حسين؟ زوج ب50,000، زوج ب50 tissu ما شاء الله. السبوله. ايه الله يبارك، حوسوا عليها هذه حسين. خوتنا الشوره اللي حوس عليها تاع السبوله هذه راهي كاينه في المحل، راهي كاينه في المحل. غدوه الجمعه، جمعه مباركة خوتنا، رانا حالين مور الصلاة. ها 70 على متر و90 بزوج مخايد. شحال درنا لها حسين؟ 90 ورحي اللوز، 90 ورحي اللوز. الالوان كاين، هاي noir تاعها شو الله يبارك ما شاء الله، كحلة تاعها ما شاء الله. فيها فراشات وفيها ايه دخلت design واحد اخر، هاو design واحد اخر جديد، فيها deux motifs، كل motif فيه الالوان تاعو، كل motif فيه 3 4 couleurs. سقساو عليها. هاي قرون سقساو عليها بزاف. ايه هذه or ثاني فيها ورقة وفيها سبوله. شورى درا سلسم خايد، لا لا مكش. شورى درا سلسم خايد مكش، لا لا هذيك ما شاء الله. marché nord بليده ولاد يعيش حي الجواجله داخل marché nord. Pour le moment normalement هذا واش كاين، هذا واش كاين خوتنا. البيضة هاي كاينه في الكوفرطه تاع 150، هاي كاينه، هاي تاع une place et demie، كوفرطه 5 ب 200 راهي كاينه. الشوره هذه خوتنا تاع 130 هاي كاينه، شوره تاع 130 هاي كاينه. عندنا ال rideau ها exposé ناه دوكايا 260 الف خوتنا. ال rouleau ها 20 mille المتر خوتنا، 20 الف المتر. ال rideau 20 الف المتر، 20 mille ورحي، 20 mille ورحي، ما بقاولناش بزاف منهم هذو. هايل عجبهم هذاك ال à carreaux حسين تاع الاولى هذاك الله يبارك ما شاء الله. même هذا ما ها شو الله يبارك 20 5 مترات ب100. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله. partagez ال live خاوتنا. حسين لي partagé بزاف اليوم. Tapis تاع هذاك الكبير، هذاك تاع الصالون خلاص عنده tapis هذاك اللي publié ناه الاول كاع، ها هو عنده tapis ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله خاوتنا، نحبكم في الله. ها ال uni خاوتنا، حب حاجة simple يجي شباب في ال simple، même les panneaux يخرجوا عليه حسين. هذاك شغل راح شغل doré، اي deux panneaux خاوتنا يخرج عليه باذن الله. ها simple ما شاء الله 20 mille le mètre. هذا كروسانيك في ال arrière 20 mille للمتر خاوتنا، 20 mille للمتر. ها في ال porte balcon يجي ما شاء الله الله يبارك 20 mille le mètre. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله. partagez لنا ال live هذا، رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله، رانا داخل marché nord خوتنا. اللي حوس على les jetés تاع ال fourrure 85 للزوج كاينين. الكوفرتا تاع 80 في كاينه، السرابت كاينه، الحانوت راهو ما شاء الله خاوتنا. مرحبا بكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. حكيم خويا حكيم من الخميس مرحبا بك. كاين السربيته اللي وصيتني عليها خويا حكيم، مرحبا بكم خاوتنا. ناس الخميس، ناس عين دفله، ناس المديه، مرحبا بكم من الحداده لحداده خاوتنا. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. الشوره تاع 50 خلاصت، الشوره تاع 50,000 ما بقاتش. دراوة تاع بلاصة كاين، les chandeliers ما بقاوش، les chandeliers ما بقاوش، بقاو حبيبات. لو كنا نشوف ولا بقاو aussi les chandeliers تاع خلاصو تاع 3 ب100 خلاصو. بصح غدوه غير غدوه باذن الله عندنا arrivage، غدوه غير غدوه باذن الله عندنا arrivage. حبه زربيه تاع الصالون غنطلعنا دوكايا. عاودي ال live، عاودي ال live تشوفي الزرابه اللي طلعناهم دوكا. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله. غدوه الجمعة كما قلت لكم رانا حالين مور صالات، رانا متواجدين بليده ولاد يعيش داخل marché nord خاوتنا، حي الجواجله داخل marché nord. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله.